بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم البنات، مرحبا، اهلا وسهلا. اليوم انا خارجه انا وندى ماشية لل marché باش نشرو طرف خضره. وصلنا لل marché هكا باش نشرو طريف خضره، ما نشرو فلفل، نشرو طرف خضره. هذا صورته الفيديو بالنهار الأحد. هذه البنات الخضرة ما شاء الله موجودة. شريت أنا وندى طرف خضرة هيك، شرينا معدنوس، شرينا سبنيخ، شرينا وتعدينا مشينا أنا وياها. شريت لها الفريز وشريت لها الكيوي. هذاك الفريز شريت لها فريز وشريت لها الكيوي. هي صورت القارص وصورت، ما شاء الله الغلة موجودة أما غالية. ثم القارص بدينار 800. وبعد تالي تعدينا ال magasin، مشيت أنا وياها، مشيت قلت نشري لها شوية goûter. شريت بشكوطو سيدة قلت نعمل منها حاجة حلوة. ساعات هي تحب تاكل منها كيما هكاك. شريت لها الياغورت، شريت ياغورت طبيعي وشريت ياغورت بالسكر. هاكا شريت لها الياغورت على نوعي. شريت الرايب وشريت الجوتة وتعدينا المعون. هاكا قعدنا نتفرجوا على المعون. هذه بطبيعتها نهار الأحد. بنتي تحب كل ما تدخل المجازان عزيزة تمشي كدا المعون، ديما تحب تشوف حاجات جديدة في المعون. ثم حاجات باهية سومها معقول وثم حاجات غالية. قعدنا نتفرج على المعون أنا وياها. من البلاستيك البلار كل شيء موجود. اللي وسع باله يلقى برشا حاجات مزيانين. هاكا عجبها الكيسان تاع هاكا توريكم هي. ثم حاجات مزيانين محلاهم. أنا قعدت نتفرج على القلالي. حتى بنتي كيف تحب المعون. وشريت المقارونة، شريت الجراجت وشريت الطماطم. حبت عدون فريس هي. وشريت لها باكو lingettes وشريت لها دبوز شامبوا. قضية صغيرة البنات. وخرجنا من ال magasin بعد ما خلصنا قضينا روحنا للدار. هذيك القضية البنات تعدت الكوشة شريت واحدة باجيت. هذيك البنات القضية اللي شريتها من ال magasin. وهذه الخضرة والغلة اللي شريتها، شريت الفلفل، شريت ال fraise، وشريت الكيوي، وشريت واحدة معدنوس وسبنيخ. ما شاء الله الغلة والخضرة ما شاء الله خضرة جديدة تهبل. شريت كعبة خس، وشريت فقوس، خيار. ما شاء الله الخضرة والغلة جديدة. أي والقرع، خاطر بطبيعتنا احنا نهار أحد باش نديرو كسكسي. أنا درت منها في الكسكسي وخليت منها فترة نعمل لكم منها كفتاجي. ومنها البنات مشيت أنا وياها حضرنا فطور الصباح، خاطر الصباح وقت اللي خرجنا ما فطرناش. حضرت أنا وياها قهوة، قصينا كعبة كيوي، قصينا كعبة fraise، حطينا تمر، طيبت لها هي كاس حليب. هذا وقت يجينا من ال marché، وقت خرجنا ال marché الصباح ما فطرناش، خاطر فوقنا بطبيعتنا مؤخر، فوقنا ممكن قرابة 9:30. قلنا يا خلينا نخرج قبل ال marché مادام الخضرة مازالت، خاطر بعتلي بالك ما نبقوش ولا تولي شتاء خاطر مطر تصب. من هكا جيت انا وياها، هي خرجت مشات جابت كعبة كرباسون، وانا قعدت حضرت هاكا حضرت الطاولة هاكا، حتى نجت هي جابت كعبة كرواسون، حطيت لها بشكوتو بتاع العيد والغريبة، حطيت زيت ربع جبن في الزيت، وفطرت انا وياها فطور الصباح. ومنها مشيت قعدت باش نطيب الفطور. نودكم نشهيكم البنات، ان شاء الله قاسمكم في الجنة. وشكرا لكم، شكرا جزاكم الله كل خير. ما تنسوش كومنتات وبجامات، فعلوا جرس كل جديد، اشتركوا في القناة، ومرحبا بكم تنوروني. هذا البنات مشيت حطيت الكسكسي فيه وحطيت كسكسي فيه وحطيت شوربة. هذا وقت الكسكس، عملت كسكسي بتاع باكو. كسكس المرارة بالماء، وبعدين صبيت شوية زيت في يدي، زدت كسكس بيه الكسكسي، حليتها بالزيت وقفلت الكسكسي. والله البنات أنا بحكم بيعتي نخدم الصباح من 8 نروح على 5. حبيت على الأقل قلت بنتي حتى نهارين الأولانيين في أول الجمعة ما نطيبوش، على الأقل نطيبو اليوم أحد ونحطو. هكا وركبت درت طيابة كسكسي، ما تشوفوني البنات شنو طيبت مع الكسكسي. هاوي هذيك المرقة تاع الكسكسي. كسكسي عملته بالخضرة والفول والسفنارية. وهذيك البنات شربة رميت عليها شربة لسان عصفور، درت فيها السفنارية والجلبانة، وقصيت الصدر بتاع الدجاج قصيته جويد. هاي وحضرت تختوخ بتاع طاجين. هاوك هذاك التختوخ لازم دجاج ومفوح ومريق وقصيت كعب بطاطا جويدة. هذاك القرع باش نرميه في الكسكسي. وهذاك صوص تاع طماطم تاع بيتزا. هذيك الخضرة اللي جبتها، جبت ربطة سبناخ قصيت. وهذاك البنات نقولكم شكرا.